وسهلا فيكم بطبخة جديدة. هي الفاصوليا بالزيت. في عنا كيلو فاصوليا منظف ومقطع، 3 حبات بندورة متوسطة كمان مقشرة ومقطعة، عنا 5 اسنان توم مقطع، 5 اسنان توم مدقوق، تقريبا نص معلقة صغيرة من كل من البهارات السبعة، الفلفل الأسود، الفليفلة الحمراء، الكركم، وملح حسب الرغبة. طبعا بنطبخها بالزيت النباتي أول شي، بعدين بنضيف لها زيت الزيتون. هلا بنبدأ بنحط شوية زيت نباتي، ما كتير منكتر. بنحط الثوم المقطع، ثوم المقطع مندبله شوي صغيرة، شوي صغيرة. طبعا ما بدنا اياه يحترق او يحمر، لا، مجرد تتبيل. بعدين بحط الفاصوليا الخضراء وبنوس على الاخر، وما بحط ابدا ولا نقطة مي لحتى تستوي الفاصوليا، وما بملح وببهر لحتى تستوي. بحط الملح والبهار مع البندورة، وبحرك بخليهم شي 10 دقايق يستووا كلهم مع بعضهم. دبلت التومة معي، ريحتها بتشهي. رح اضيف الفاصوليا الخضراء فوقها ونوس تماما تماما. ريحة كتير طيبة على فكرة. هلا رح حطها هيك وبغطيها وبنوس على الاخر. بدها شي نص ساعة. طبعا كل شوي بجيب شق عليها وبحركها لبين ما تستوي. بنحط البندورة. هلا مثل مو شايفين استوت الفاصوليا. رح حط لها الثوم المدقوق مع شوية ملح، رح حط الكركم. دائما بستخدم الكركم خصوصا بالاكلات اللي فيها دبس بندورة، بيضيع الطعم وبيطلع طيب كتير، لانه كتير مفيد خصوصا لك عزيزي مريض السكري ولكل الناس، وخصوصا كمان للاطفال. فليفلة الحمراء تعطي طعمة طيبة ولون كمان حلو. 7 بهارات، عفوا هذا الفلفل الأسود، وهي 7 بهارات. هلا بحركهم وشوية زيت زيتون. أنا حطيت مع الثوم زيت الذرة أو زيت عباد الشمس. هلا بحط لها شوية زيت زيتون، بخلطهم وبرجع بحط البندورة وبسكر عليهم شي تقريبا 10 دقايق لربع ساعة ليغلوا مع بعضهم. وهي بدون ولا نقطة مي أبدا، ما حطيت لها غير شوية زيت مع الثوم، وهي استوت من ميتها لحالها. هيك بتطلع كتير أطيب. هلأ البندورة، شوية بندورة، قلنا 3 بندورات، ما منكتر للفاصوليا بزيت بندورة بتطلع أطيب. وفي ناس بيعملوها كمان مثل اللوبيا بلا بندورة نهائيا وكمان طيبة. فيكن تشكلوا بتحبوا هيك أو بتحبوا هيك، بس هي المعروفة هي يلي مع بندورة. منسكر عليها من أول غاز، نحنا كنا منوصينه لآخر شي، بنتركها 10 دقايق تتعقد مع بعضها. وهي أعزائي صارت طبختنا جاهزة، وهي كتير طيبة وسريعة، خلال تلت نص ساعة بتصير، ومتوفرة كتير ببلادنا الفاصوليا الخضراء خصوصا في فصل الصيف موسمها، وكتير مفيدة خصوصا لمريض السكري. هي بشكل خاص لمريض السكري كتير مفيدة، بعكس الفاصوليا الحب اليابسة. هي ممنوعة على مرضى السكري لأنه فيها كتير كربوهيدرات وبترفع معدل السكر بالدم.
خصوصا إذا أكلناها مع بصل أخضر أو بصلة يابسة. كل يوم لازم مريض السكري تمرق بصلة بأكلك، تاكلها ني، بتحب تاكلها مع الطبخ تكتر بصل بالطبخ كمان كتير منيح. بالحلقة الجاية رح أعطيكم نظام غذائي لمريض السكر، الفطور، الغداء، العشاء، شو لازم ياكل، امتى الأوقات اللي لازم ياكل فيها، وشو تقريبا الشغلات الممنوعة عليه. إلى اللقاء بحلقة قادمة، وإن شاء الله تكون عجبتكم، وألف صحة وهنا.